تاع ام وليد حبيبتي. راني شفت واحد الوصفة درت قبيلة مسكوتشو، بصح جات عندي جارتي كلات نصها وبناتي كلاو نصها. ولا لا، جات عندي قبيلة جارتي، داك السروال تاع ولدها كان طايح هنا، جات داته. اي جات دات السروال تاع ولدها، قلت لها دخلي شربي قهوة، خلات ولادها يلعبوا مع بناتي شوية. ايوا ومن بعد كينا راحت مليحة تدخل تفاجي عليا والله العظيم. قالت لك كارين عندك فكرة على التكميم في الجزائر؟ والله اختي ما عندي ادنى فكرة، قسما بالله العظيم ما نكذبش على اختي، ادنى فكرة ما عنديش، ما نكذب عليك، ما نقول لك واختي عندي فكرة. قالت لك معوله على مشروع اما لا تعرفي لها كالشركه. شوفي اختي، انا راني حليت شركة في السويد اسمها سيف باي كارولاين، كنتو تدخلوا جوجل تكتبوا سيف باي كارولاين تخرج لكم باللي انا هي مالكه الشركة. الدراهم اللي راني لقات فيهم من السوشيال ميديا، طميت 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 طميت، النص شريتها produit من النرويج ونزلتها للجزائر. عندي منتوج راه قريب يخرج ان شاء الله بربي في الاسواق الجزائرية. انا ماشي كيما الناس اللي نلمدها في النهار ناكلها في الليل، والحمد لله يا ربي.